خرفان. الله الله، قول يا ريت قول. 3 خرفان ودي حكاية وكان يا مكان، ولا يحلالي أي كلام إلا بذكر النبي الهمام عليه الصلاة والسلام. 3 خرفان ومعزاية وشجراية وبير بترول وبيت عمران وغيط سارح لحد علينا ما تودي، وشمس أصيلة بتجمع ولد تودي وديك فجعان. 3 خرفان ما يبتكروش في يوم واحد، ما يفهموش. راح للخروف، أدخن خروف، قال يا خروف عيال أخوك متنعنعين ومتنبنبين وانت هنا في أسوأ ظروف يا دي الكسوف. راح الخروف علشان خروف ضرب الخروف، الديب هيسكر. راح للخروف 3 خروف، شفت الخروف ضرب الخروف، احميك انا وبات معاك في الدار هنا واديني بس انت مكاني. راح الخروف علشان خروف اداه مكان. يوما سنقرأ في الجريدة يا بلادي أننا كنا فرار. يوما سنقرأ في الجريدة يا بلادي أننا كنا فرار. سيجف هذا النص فوق جلودنا ونودع 7 السمان ونلتقي 1000 العجاب. سيدون التاريخ أسماء الملوك العادلين الصابرين الساكتين الكاتمين الصوت بين شعوبهم مثل الصلاة. سيحاكم التاريخ حكام العروبة كلها وسينزع الأظفار منهم في سبيل الإعتراف. إني أحبك يا بلادي مرغما وأقول شعرا يا بلادي مرغما، والشعر لو مس السياسة يستحيل مصائبا، والشعر لو مس الصعيديين مثلي يستحيل كحد سيف الله يخاف. أنا لا سنة بنهش بايدينا الفيران ونقول ما نتدخلش في امور الجيران. من كام سنة رسمين رجولتنا أدب، نكشين ايدينا نكش حنة وقلنا سنة، ورمينا من ايدنا سلاحنا وقلنا هدنة، وبلدنا بكر بتغتصب يعلى صوتها غصب عنها نتهمها بالشغب. يا بلاد مليئة من العجب يا محرمين الشعر والأدب. هي الرجولة تتوزن وقت الغضب غير بالغضب، هو اللي متاخد غصب مش برضه يتاخد غصب. يا بلاد مليئة من العجب يا معرمين شعر وأدب. الوزن هو معرمين شعر وأدب. الوزن هو اللي اختلف ولا الميزان اللي اتجلب. من كام سنة بنسأل بهية مين جتل، واحنا اللي جتلينه بايدينا. مدينا ايدنا للغريب وفي بعض عضينا وعدينا. مين اللي ظالم في الحكاية ومين جبان؟ ما نلومش عالديب اللي خان، احنا اللي خرفان في الوراثة. الصبر وارثينه وراثة، والطاعة وارثينها وراثة، والحكم وارثينه وراثة. وحاجة كبيرة بكل انا كل ما اتذكر تحية العلم يسرح خيالي، كان صوتي لسه عيالي بس عالم. كنت احس اني بهت المدرسة، كان العلم من فرحته يرقص على الساري اللي شايله. طب كنتوا ليه بتعلمونا نحفظ
البر وجمايله. طب كنتوا ليه بتعلمونا نكره الظلم وعمايله؟ لما انتوا ناويين تسجنونا في ارضنا كان ايه لزوم العلم وغموضه ورسائله؟ طب كنتوا سبتونا بهايم كنا منا مرتاحين، ازاي ابيع ارضي وعارف ان جسمي اصله طين؟ طب كنتوا علمتونا مثلا اننا من اصل تركي او اوروبي، ان جسمنا اصله حلاوه او ملبس، اشمعنى طين؟ طب ولما الطين يروح ايه اللي فاضل؟ والمين نغني ونسقي روح؟ والمين نناضل؟ والمين اعود واشتاق واحب واغير وكافح؟ والمين اغني واقول بحبك يا بلد؟ لموا علي الناس عايزين نقول اشعار في محمد الدرة. مش قايل ما انا لما قلت زمان يا بلادي يا رحبة قالوا دوار سافل، واللي تلوت مني واللي اتقرص مني ونزلت عينيهم من الخجل في الارض وبهدلوني وحدفوني البعض وقالوا برضك عيد القاعة فيها بنات. طب يعملوا فلسطين مش برضو فيها بنات؟ والله بفلسطين نسوانها رجالة، هم اللي عمالة واحنا اللي جوالة. اللي جوالة عندنا بتجسد ولدها طول الباب وتخاف يروح مشوار، وهناك حريم من غضب شايفين عيالهم ذهب، وعشان ما يلمع زيادة لازم يدوك النار. هما 3 كلمات. نعم أكيد طبعا، وطول ما فيه جبنة فرعون بيتفرع، والشعر أصله جبان، اللي يقولوا جبان واللي يعيدوا جبان. قلنا بلاش نكتب والحرب أولادنا، قالوا حرام والنبي خلونا أولادنا خايفين على عيالهم من الجنة ومن عين. شفتوش كيابة وهم، الاسم رجالة والاسم عندنا دم. دي أم موسى المرض خافت على ولدها رميته في قلب اليم، واحنا بنتسولك واحنا بنتعولم واحنا بنتعولم وبنتسوي قرارات، تطلع قراراتنا صورة جماعية على صفحة الجرنان. يا مفتح الفرسان همست ودني بحبك، كان جسمها مفروض والخمرة عمياني، وبياض ايديها كان بيزعج لما تعدل شعرها. الواد بيعرض بالرصاصة اللي في رجله، شدت حزام الروم وبانت زي شيء معرفش شعري يوصفه. كانوا العساكر جربوا والواد بثبت على الحجارة اللي في ايديه، مدت ايديها وقفت كل الساعات. صوت الكسب نبهني ان في شقتي كانوا العساكر جربوا بيجربوا والواد مثبت على الحجارة اللي في ايديه. وقعت ازازة البيرة من ايدي على طرف السرير، الواد صرخ في مخبأه فتلفت الجلجالة خايفة للجرح، جريت على صوت العساكر وابتدى صوت الرصاص يملى الجبل. دورت عندي في الدولاب على حاجة تنفع اللي تتحزمني بيها، ما التقيت برشان اخويا اللي اتكتل تحت الجبل، كان برضه يعرف لما يمشي بالرصاصة اللي في ايديه وكان مثبت على الحجارة اللي في ايديه. مين اللي ساعدك يا وطن؟ قلعت خلقها لما عورني في رقبتي وحطته جنب السرير. نامت على الارض العساكر لكن تسمع دفة الواد اللي لسه مستخبي انكسف صخر الجبل من وقفته، هيا رماله على العساكر. سامحيني يا وحدك ما تقدرش اعيش هارب، انا عايش في حضن الكيف والرملة في الصحراء واقفة وبتحارب. أعطوني عاما تقريبا لأجيد اللغة العبرية، فجاري في وطني هذا أخجلني صدقا من أكتب شعرا باللغة العربية.